ولك الشفر خسؤول. انتخبوا مرشحكم البروفيسور الاستاذ المهندس قروج ابو موجه. العاجبته وحده استاذ خزعة سجل اسمه زوجة. انا من رشحت اليوم مو على مود نفسي، الحمد لله انا قريد ومرتب وضعي بالتاكسي، بس انا رشحت على مود كل القرود. باكر قرد يتشلب بشجرة عندكم قرود. المرشح المستقل النظيف جدا الاستاذ عبد القبق شيشة، والمرشح الحقانية شوقة الرشيقة. لك ابو موزة والله لو ترشح وتفوز واصير مدير مكتبك ونبدل السايبه بتاعه. موزك ويا هواي جاشلي بالناس، ادخل سياسة عليه شراس ويطق راس. لك موزة بيش تفيد ما يسكت الجوع، اضرب لحم وهناك خلطها بس. ملاحظة، التريوعة كانت ضرورة شعرية. ادري اكو واحد ياكل كيلو ثوم ويا لفة فلافل. لك اترك الثوم والعبها وسوي روحك زعيم عشان وتخلص القرودة من الظلم وصورك تصير بكل مكان. برأيك اسوي نفسي اطالب حقوق ربع القرودة واصعد براسهم؟ عافية لك هسه عجبتني. ايه الله جابك. السلام عليكم. لك هلا بالعلم والثقافة مشتاقين استاذنا. لو سمحت اريد ان اوصل. لك تسعة تو احنا رايحين. استاذ شوق بعد شطحتك، عندنا استاذ قرود صديقي وانزه قرد، اسأل عنه ما يبوك الا حاوية موز وفوق. طبعا اريد ادافع عن ابناء جيلتي القرودة. استاذ احنا القرودة مهمشين. طبعا الترشح من حق الجميع، بس لابد المرشح يكون محترم. طبعا. العفو اكيد خويا. ايضا لابد ان يكون فاهم بالقانون والاقتصاد والسياسة. موجودات اخي. طبعا. ولابد يكون كاريزما وقائد ملهم ومقتنع بالفكرة اللي دافع عنها. طبعا. دين وثقافة وذوق وهواية أخلاق، كلها يشلع قرود يسرجها أطباق. وكما يقول فيودور دوستويفسكي، هذا البؤس خزعول يشبه الجوزة، وتكسر يا هالناس قائمة موزة. عاش الموز. عاش الموز. عاش الموز. عاش الموز. عاش الموز. أصدقائي وصلنا المتنبي، خلي أنزل أطبع لكم لافتات وأجهزها، وإن شاء الله النجاح حليفنا. تاكسي تاكسي. سلام عليكم، أهلا أختي، صعدي وبخدمتكم. وش قد الكرو عيني؟ تبريد للشغال أقوى من الفريج، والكروة بالمجان، وانتخبوا هالطيب. هالطيب انتخبوا هالطيب. صعدي بنتي، شنو مطالبك؟ ايش تحتاجين بنتي؟ احنا بخدمتكم. والله يا استاذ قرود، اني مشكلتي زوجي هواية غار علي، يعني ما يخليني بس للأربعة الصبح ويقول لي رجعي. وصفة هيك المرأة العراقية، جيب اوراقك تسلميها الخزعل واحنا بخدمتكم. خزعل سجلها. صار استاذي. اشو من صعدت وياكم قبل تتناقرون، هسه قلب على قلب واحد يحب الثاني. مو ذيك الصعدة ما كنا مسوين ائتلافات ولا قوائم، هسه انا وقرود سوى شركاء. ايه هسه احنا كل الناس تدرينا خيرين، بس باكر من نفوز ننهب الصوبين. فد ملحوظة، الصوبين يعني العرف والغربة والعاقل للقفها. اقول لك باكر جيبوا الاوراق وتعالوا للمؤتمر، مو تنسين. ترى قرود بنكم يسكن بشقة كل خالة اسرائيل بالشفقة. انتخبوا مرشحكم البروفيسور الاستاذ المهندس قرود ابو موجة. العاجبته وحده استاذ خزعة سجل اسمه زوجة، واللي فقير نودي له موز وفلوس، واستاذ خزعة سجل لي اسمه، واللي يريد تعيين استاذ خزعة سجل لي اسمه ورفع سكن بالتاكسي. خو ما بقصر وياكم. زين هاي؟ زينة. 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 واحنا بخدمتكم. ها اخوتي، ها هذا ابن الحمولة وجده شيخ الموز، وكل عركة قرودة يصير لك حاجوز. اختاروا صح، سواء اني او اني. اني من رشحت اليوم مو على مود نفسي، الحمد لله اني قريد ومرتب وضعي بالتاكسي، بس اني رشحت على مود كل القرود. باكر قرد يتشلب بشجرة عندكم قرود. باكر قرد يلزم بحديقة الحيوان عندكم قرود، صح لو غلط؟ صحيح صح صح صح. واحنا بخدمتكم. طبعا رغم الاستهداف الممنهج من قبل جهات معادية إلنا، لأننا نسرق، أقصد نحمي حقوقنا أو حقوق القرودة ونخدمكم بكل إخلاص. طبعا احنا مستمرين. ولك الشفر خزعول. نعم، واحنا مستمرين رغم العناء وغصبا عليهم. افتح الطريق، استاذ قرودي جاي.